السلام عليكم الحباب، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضروا الحريره الحامضه بطريقتي انا. كما كتشوفوا عندنا الحمص، القزبور ومعدنوس والكرعفس. درت الخرقوم، درت السكنجبير، الكمون، والبزار. ودرت مطيشه، 3 الحبات ولا 4 الحبات ديال المطيشه. كنقليهم شويه. من بعد ما تقلاو غادي نروي الحريره ديالي بالماء ديال القياس الكافي ديال الماء. ما تنساوش البنات الزيت، راه نسيت ما قلت لكم الزيت. ندير الماء اللي غيكفيني. درت الماء اللي غادي يكفيني. صافي، هذا هو الماء اللي غادي يكفيني. وغنسد عليها ونخليها حتى يفيض. من بعد ما فاض الماء دابا كندير في الدقيق، نرويها بالدقيق. من بعد ما خوتي الدقيق دابا كنحرك الحريره ديالي باش يتجانس ليا الخليط مع الماء. من بعد كنخوي مطيشه الحك، كندير مطيشه الحك. من بعد ما درت مطيشه الحك كنحرك وزيت شويه الرز. نتوما على حساب، انا موجود عندي الرز، كان اللي كيدير فيها الشعريه. انا عندي الرز، درت الرز، زيت الرز درتو، بقيت نحرك الحريره. من بعد كناخذ ضمه كنور وكنفرتتها في الحريره ديالي. وما نسيت ما قلت لكم البنات، درت فيه واحد المعلقه صغيره تاع السمن البلدي. كنحرك الحريره ديالي وها هي، وبصحه والراحه. نتمنى تعجبكم. وفي الاخير هذه هي الحريره الحامضه ديالي. نتمنى تعجبكم يا ربي. اللي جربها يقول لي كيف جاتو. وما تنساوش تشتركوا في القناه
وتفعلوا الجرس